ملوكة وشمس ورهف راح نلعب ختيلان بمكتبة حمادة. آخر واحد نلقاه شي عجبه ياخذ من المكتبة ببلاش. يلا راح احسب من 1 3 تختلون. 1 2. هلا هاي بسرعة لقيتك. هلا وتالي، شو هالجمال؟ خالة ما رخصتش بس خالة. دي باي باي شمس. يلا امشي وراك، خلينا نقلب. وين راحوا؟ شمس على كيفك شمس. وين؟ يلا ورا، يلا يلا امشي. ها ملوكة وين زين؟ لا اشوف واحد بالخشبة. انت فزتي، انت فزتي.